عزيزي المستمع، بصبح عليك. يريدون لا لعب. ما هذا بحق الجحيم. كان ما يعرف تعب وكان ناسي وغضب هذا العراقي. هذا العراقي روي دمه مشت وامها الهلت. بس يعني الوطنية مو بس تخر منا، لا تنقط. لما استسلمت هذا العراقي. قولها الناحية الثانية هنا. هذا العراقي. قولها الناحية الثانية هناك بعد. هذا العراقي. قولها فوق، قولها فوق. هذا العراقي، هذا العراقي. صوته زين شوي، صوته ذباني لكن راكب على الكلمات مو عمارة والنعم عم يكسر الخصم. كافي.